السلام عليكم السيد القائد العام سيادة برهان. والله في واحد اخطر من بتاع كوبري بيكا ده، اقسم بالله ده جابها لهم دخل لهم جوه الدكان يا سيادتك. شايف ده الموقع ده في الشارع بتاع ده شارع ود الوكيل، شارع ود الوكيل الطالع من دردوق وماشي على 30 الحاج يوسف. الشارع الرئيسي ده. شايف يا سيد القائد العام، عفيت من نسور الجو والله يا سيادتك. نازل ما فيهم كلام والله، ربنا زي ما يقول يعظم اجرهم. ابو الزفت ده. ربنا يعظم اجرهم. متك ترشيك وفرتيك اولادك. ليه ده؟ عمل خاص حطاب يا سيادتك. ده بتاريخ تسجيل دخول يوم 30/1/2025، الليلة صباح اليوم 31/1/2025. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. كنا نصور المقطع ده بس يا سيادتك عشان تشوف البراعه بتاعت الطيارة. السلام عليكم. والله.